كتبريباري رمضان 40 يوم قبل، تقول غتشارك في كاس افريقيا. كلشي كتكونجليه. حريره. Congelé. البطبوط. Congelé. اتاي شاط. Congelé. خوك الصغير. خوك صغير لاش؟ جن كيطير، كتكونجلي ما كطلقو حتى الليل 27. امي انا ما كنلقاوش معاها المشكل، كل نهار كدير لينا عصير ديال les fruits rouges. شنو هما هاد les fruits rouges؟ عصير الباربه. انا واحد الوالد ديالي في رمضان كيدوزو معنا عبزز، مع كيتحط الفطور كيدورو يشوف فمي ويقول لنا ديروا لي الاعادة ديال الماضي لا يموت. كتنقز امي، كتجاوبو كتقول لهم لا، خليو لي المكتوب اللي ما منه هروب. با انا لا، با رومانسي، غا هو كيحشم ملي كيبغي يوصل شي message لامي كيوصلوا لها على طريقي. الصراحة بنيتي الغزالة، الله يعطيك الصحة على هاد البريوات جاو رائعين. لا با راه امي اللي صايباتهم، كندور نشوف فمي كنلقاها حشمانه، بقوة الحشمة كتخشي بريوه في فمها متلته على كبلها. وينك على محنوك. اخيب احساس في رمضان هو ملي كيأذن المغرب وكينوض كلشي يصلي وكتبقى بوحدك في الطبلة. كي العاشق. حدي كنهز الشباكيه كنخشيها في فمي كيدخل با. ياك عديم الاحساس، ياك عديم الضمير. لا با انا غدا غنبدا. ما داويش لك على هاد الشيء. وفين 4 البيضات اللي كانوا هنا؟ اليوم غتعرف واحد الحقيقة. اشنو با؟ انا ماشي باك. وشكون انت؟ انا امك. امي.